السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. فوائد الصلاة أو ثمرات الصلاة. اعلم لكل شيء ثمرة، ولا يرتفع شأنه إلا بقدر نضوج ثمرته وحسن جودتها، ويقاس العمل الناجح بقدر إتقانه وبقدر الفوائد المترتبة. هذا في أمور الدنيا، فكيف بأمور الآخرة؟ يجب على العبد أن يكون أشد حرصا واهتماما لكي يحصد ثمرته، راضيا مطمئنا. ولن تجنى ثمارك الدنيوية والأخروية، ولن تتلذذ بصلاتك إلا إذا أتقنتها وقمت بها حق القيام، والتزمت بشروطها وأركانها وواجباتها، واجتنبت مكروهاتها ومبطلاتها، وخشعت فيها وخضعت لربك. ومن ثمرات الصلاة أن الله تعالى أوجب الصلاة على كل مسلم بالغ عاقل 5 صلوات في اليوم والليلة، يوديها على طهارة، فيقف بين يدي ربه كل يوم طاهرا خاشعا متذللا يشكر الله على نعمة الإسلام. ولا يجوز ترك الصلاة أو التهاون بها. قال صلى الله عليه وسلم: إن بين الرجل وبين الشرك والكفر ترك الصلاة. رواه مسلم. وقال صلى الله عليه وسلم: العهد الذي بيننا وبينهم الصلاة، فمن تركها فقد كفر. رواه أحمد وأبو داود والترمذي والنسائي وابن ماجه. ومن شروط الصلاة دخول الوقت، ستر العورة، الطهارة وهي نوعان: طهارة الحدث وطهارة النجس، استقبال القبلة، النية ومحلها القلب. ويضاف إليها الشروط العامة، وهي الإسلام والعقل والتمييز. اللهم اغفر لنا ولوالدينا وللمسلمين والمسلمات، المؤمنين والمؤمنات، الأحياء منهم والأموات، ولكل من أخطأنا في حقه. ونطلب من الجميع إن شاء الله الالتزام بالصلاة وعدم تركها أو التهاون بها. وصلى الله وسلم وبارك على أفضل الخلق سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.